الإبهام الأفحج. لفهم آلية حدوث الإبهام الأفحج سنستعرض لمحة تشريحية مختصرة. يقسم مقدم القدم إلى 5 أشعة تشمل مشط القدم وسلاميات الأصابع والعظام القريبة المرتبطة بها. تشوه الإبهام الأفحج ويعرف باسم الوكعة أو البونيون يصيب الشعاع الأول على الجانب الداخلي للقدم. يتكون الشعاع الأول من العظم الإسفيني الأنسي ومشط القدم الأول الذي يتمفصل معه والسلامية القريبة والبعيدة للإبهام. يلتقي مشط القدم مع العظم الإسفيني بالمفصل المشط الرسغي الأول، ومع السلامية القريبة بالمفصل المشط السلامي، وتتمفصل السلاميات مع بعضها عبر المفصل بين السلامي. لا تنشأ أو ترتكز أي عضلة على المشط الأول. العضلة باسطة الإبهام الطويلة ترتكز على الوجه الظهري لقاعدة السلامية البعيدة للإبهام وتعمل على بسط الإبهام والثني الظهري للقدم عند الكاحل. ترتكز باسطة الإبهام القصيرة على الوجه الظهري لقاعدة السلامية القريبة وتعمل على بسط الإبهام. يمر وتر العضلة المثنية الإبهام الطويلة بجانب الكاحل ويمر عبر أخمص القدم وصولا إلى قاعدة السلامية البعيدة للإبهام. يساعد في ثني الإبهام ويلعب دورا في ثني الأخمصي للقدم عند الكاحل. تتكون العضلة مثنية الإبهام القصيرة من بطنين، أنسي ووحشي، يرتكزان على السلامية القريبة وتعمل على ثني الإبهام. في وتريها يتشكل عظمان سمسمانيان، عظم في كل جهة. تقع العظام السمسمانية تحت رأس المشط الأول وترتبط بها العديد من العضلات والأربطة والأوتار المهمة، وتلعب على الرغم من صغر حجمها دورا مهما في وظيفة إبهام القدم من خلال امتصاص الضغط الناجم عن حمل الوزن وتقليل الاحتكاك وحماية الأوتار. العضلة مقربة الإبهام وهي عضلة من رأسين، رأس مائل ورأس مستعرض، ترتكز على الجانب الوحشي للسلامية القريبة والعظم السمسماني الوحشي، وهي مسؤولة عن تقريب إبهام القدم. العضلة مبعدة الإبهام تقع على الحافة الأنسية الداخلية للقدم وترتكز على الجانب الأنسي الداخلي للسلامية القريبة والعظم السمسماني الأنسي، وتعمل على تبعيد الإبهام. يحدث في الإبهام الأفحج انحراف وحشي خارجي للإبهام على مشط القدم الأول باتجاه أصابع القدم الصغيرة. نتيجة لذلك يدفع المفصل المشطي السلامي بعيدا إلى الداخل أنسيا، وبالتالي تتعرض محفظة المفصل والرباط الجانبي الأنسي لشد وإجهاد مزمن، ومع الوقت تصبح ضعيفة ويحدث التشوه الفحجي. الشد الداخلي الأنسي على محفظة المفصل المشطي السلامي والرباط الجانبي يؤدي إلى نمو عظمي زائد بالقرب من رأس المشط الأول يسمى الوكعة أو البونيون، ومع الوقت يلتهب الجراب الذليل فوقها مما يزيد الألم سوءا. في الإبهام الأفحج تشكل أوتار العضلات المثنية والباسطة الطويلة والعضلة المقربة قوى مشوهة، كما تفقد العضلة مبعدة الإبهام علاقتها التشريحية الطبيعية مع المفصل المشطي السلامي وتنحرف للجهة الأخمصية للمشط عوضا عن الجانب الأنسي، وبالتالي تفقد تأثيرها المبعد. الشد الخارجي يجعل العظام السمسمانية تستقر في وضع مخلوع بالاتجاه الوحشي الخارجي، ومع الوقت يحدث تنكس في السطح الأخمصي رأس المشط المقابل للعظم السمسماني بسبب الاحتكاك الناتج عن حركة المشط فوق العظم السمسماني المخلوع عن مكانه. عادة يحدث دوران في الإبهام عبر محوره، أي يحدث فيه انقلاب، مما يجعل إصفر الإبهام يتجه للداخل. في الحالات الشديدة قد يحدث تنكس الغضروف الذي يغطي رأس المشط وبالتالي خشونة في المفصل المشطي السلامي. الأسباب وعوامل الخطر: ارتداء أحذية غير مناسبة، خاصة الأحذية الضيقة المدببة التي تضغط الأصابع بوضع غير طبيعي. ارتداء حذاء سكعب عالي يدفع أصابع القدم إلى مقدمة الحذاء مسببا انحشار الأصابع. قد يكون الميل إلى الإصابة بالإبهام الأفحج ناتجا عن مشكلة موروثة في بنية أو تشريح القدم، حيث أن 70% من المرضى لديهم قصة عائلية. الغلبة واضحة للنساء مقارنة بالرجال بالإصابة بالإبهام الأفحج، بنسبة إصابة 10 نساء مقابل رجل واحد. يكون رأس المشط مستديرا وأصغر عند النساء منه عند الرجال، بالإضافة إلى أن فرط مرونة الأربطة وفرط الحركية أكثر شيوعا بين الإناث. بعض الأنشطة التي قد تضع ضغطا كبيرا على مقدمة القدم كرقص الباليه، فراقصو الباليه يضعون ضغطا كبيرا على مفصل المشط السلامي مما يسبب انحراف الإبهام. الأمراض التي تصيب الأعصاب والعضلات كشلل الأطفال والشلل التشنجي. الأشخاص الذين يعانون من اضطرابات النسيج الضام مثل متلازمة مارفان ومتلازمة إهلر-دانلوس، والذين يعانون من متلازمة داون قد يكونون أكثر عرضة للإصابة بالإبهام الأفحج. يمكن أن تؤدي زيادة الوزن والوقوف لفترات طويلة إلى إجهاد الأربطة في مقدم القدم بسبب الحمل الزائد، مما يسبب انهدام القوس المستعرض للقدم وتطور الإبهام الأفحج. التهابات المفاصل التي تصيب المفصل المشطي السلامي بما في ذلك التهاب المفصل الرثياني والتهاب المفاصل الصدافي
والنقرس. في القدم الرحاء ينهدم القوس الأمامي المستعرض للقدم، وتفقد الأصابع توجهها الطبيعي إلى الأمام، وتعتبر سببا شائعا للإبهام الأفحج. كما أن القدم المسطحة حيث ينهدم فيها القوس الطولانية للقدم تعتبر عاملا مؤهبا للإصابة. تشمل الأسباب الأخرى الأقل شيوعا للإبهام الأفحج استئصال إصبع القدم الثاني. الأعراض: في حين أن الإبهام الأفحج هو تشوه شائع في القدم، إلا أنه لا يسبب أعراضا جدية عند كل المرضى، غالبا ما يزعج المريضات حيث أنهن يعتبرنه مشكلة جمالية. قد يتحدث المرضى المصابون عن أعراض خفيفة إلى شديدة، بما في ذلك ألم وتورم في مفصل الإصبع الكبير يزداد سوءا مع الوقوف والمشي. الشعور بألم عند ارتداء الأحذية، مما يجعل من الصعب العثور على حذاء مريح. نتوء واضح على الجانب الداخلي من القدم عند قاعدة الإبهام. جلد أحمر مؤلم ومتقرن في قاعدة الإبهام. تيبس وحركة محدودة في الإبهام أو الشعور بألم وحرق عند محاولة تحريكه. قد يؤدي انضغاط العصب الإصبعي الذي يمر فوق البونيون إلى الشعور بالخدر أو الحرقان. في الإبهام الأفحج ينحرف الضغط عن الإبهام المؤلم. عوضا عن ذلك فإن الأصابع الأخرى تحمل وزن أكبر أثناء المشي، مما يسبب ألما في رؤوس الأمشاط. في القدم المصابة بالإبهام الأفحج قد تظهر مسامير اللحم بسبب احتكاك الأصابع بالأحذية، وبسبب الحمل الزائد غير الطبيعي على رؤوس الأمشاط، مما يسبب مزيدا من عدم الراحة وصعوبة في المشي. في الحالات الشديدة قد يتراكب الإبهام أسفل أو فوق الإصبع الثاني، وقد يحدث أيضا تشوه في إصبع القدم الثاني أو الثالث يعرف باسم تشوه إصبع المطرقة. التشخيص: سيسألك طبيبك عن قصتك المرضية وصحتك العامة وأعراضك. سيقوم بإجراء فحص دقيق لقدمك، سيفحصها مع أو بدون حمل وزن. على الرغم من أن طبيبك سيكون قادرا على تشخيص الإبهام الأفحج بناء على الأعراض التي تعاني منها ومظهر إصبع قدمك، لكنه سيطلب إجراء أشعة سينية بسيطة أثناء الوقوف لرؤية عدم انتظام عظام قدمك بشكل أكثر وضوحا. سيستخدم الأشعة السينية لفحص سلامة المفاصل وتقييم شدة التشوه وتحديد أفضل طريقة لعلاجه. سنتحدث عن تقييم شدة الإبهام الأفحج شعاعيا وتحديد الجراحة المناسبة في فيديو لاحق. العلاج غير الجراحي: في معظم الحالات يتم علاج تشوه الإبهام الأفحج بدون جراحة. على الرغم من أن العلاج غير الجراحي غير قادر على عكس تطور التشوه، إلا أنه يمكن أن يساعد في تقليل الألم وقد يمنع التشوه من أن يصبح أسوأ. بكل الأحوال لا حاجة لعلاج الإبهام الأفحج إلا إذا سبب أعراضا. إذا كان التشوه مرنا، أي لا يزال بالإمكان إعادة الإبهام إلى موضعه الأصلي، فإن خيارات العلاج المحافظة غير الجراحية يمكن أن تخفف الألم. يشمل العلاج المحافظ ارتداء أحذية ذات مقدمة عريضة وواسعة وتجنب الأحذية القصيرة أو الضيقة أو المدببة والأحذية ذات الكعب العالي. يمكن أن تساعد مضادات الالتهاب اللاستيرويدية إنسيز في تخفيف الألم وتقليل التورم. يمكن أن يساعد وضع الثلج عدة مرات يوميا لمدة 20 دقيقة في كل مرة في تقليل التورم. في المنزل يمكنك إجراء تمارين التمطيط التي تحسن حركة الإبهام في جميع الاتجاهات للحفاظ على حركة المفاصل. يمكن أن يساعد العلاج الطبيعي وتقوية عضلات القدم الصغيرة في علاج آلام الإبهام الأفحج. كما يؤدي تنشيط وإرخاء عضلات القدم والإصبع إلى تقوية وتحسين أقواس القدم المستعرضة والطولانية، حيث أن الأقواس السليمة فقط يمكن أن تمنع تطور الإبهام الأفحج. إذا كنت تعاني من مشكلة القدم المسطحة أو أي مشكلة هيكلية وراثية أخرى في القدم، فيمكنك استخدام حشوات أحذية خاصة لمنع أو إبطاء تطور الإبهام الأفحج. يمكن أن تساعد الحشوات الواقية للبونيون في توسيد المنطقة المؤلمة فوق البونيون. تأكد من تجريب هذه الحشوات مع ارتداء أحذية واسعة، فقد يزيد حجم الحشوة من الضغط على البونيون وقد يؤدي ذلك إلى تفاقم الألم بدلاً من تقليله. يمكنك أيضاً وضع فاصل بين الإبهام والإصبع الثاني. يشعر بعض الناس بالراحة عند ارتداء جبيرة في الليل للحفاظ على استقامة الإبهام. قد يقلل حقن الكورتيزون من الألم والتورم، ولكنه قد يكون ضاراً إذا تم استخدامه كثيراً أو تم حقنه في المفصل نفسه، لذلك يعتبر علاجاً أخيراً عند محاولة تجنب الجراحة. إذا كانت أعراض الإبهام الأفحج شديدة أو مستمرة، وإذا كنت تعاني من صعوبة في المشي ولم تتحسن الأعراض مع العلاج المحافظ، فقد يوصي طبيبك بإجراء الجراحة. أهم استطباب للجراحة هو الألم أو الإعاقة وليس التشوه،
فنحن لا نقوم بالجراحة لأسباب تجميلية بحتة، نظراً للمخاطر الطبية للعمل الجراحي والقيود المفروضة بعد الجراحة في الحياة اليومية، على الرغم من أنه غالباً ما يكون هناك قلق بشأن مظهر القدم المشوه وبشأن الأحذية التي يجب ارتداؤها لاستيعاب ذلك. هناك العديد من الخيارات الجراحية لعلاج الإبهام الأفحش، سنتحدث عنها وعن التأهيل بعد الجراحة في فيديو لاحق.